ترشوحات. شيخ البلاد اللي يوفي الوعايد راعي الموايد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بدينا وعليه توكلنا وبه نستعين، ومنه سبحانه وتعالى نطلب السداد والتوفيق والنجاح. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نلتقي دائما بالمحبة من هنا من أرضية هذا الميدان في يومنا الثالث على التوالي ضمن شارة اتحاد سباق الهجن، واسبوعنا السابع هي المحطة السابعة لسن الإذاعة في هذا اليوم. في بداية أول أشواط هذا الصباح يسرني بالترحيب بالضيوف الكرام، وكما أرحب بكل المتابعين وأرحب بكل الشعارات والأسماء التي تخوض المنافسة هنا على أرضية ميدان الظفرة. فمرحبا وأهلا بالجميع على بركة الله وحفظه وتوفيقه. انطلق الشوط الأول، انطلق الشوط الأشواط، انطلق هذا الشوط القوي الحساس. انطلقنا من مسافة 6 كيلومترات في يوم الإذاعة، في يوم الاستمتاع، وقت الإبداع، وبالفعل هو إبداع واستمتاع في هذا الجو الرياضي الممتع، الجو الماطر. الله يا الإذاعة، الله يا الشوط الأول، شوط الابكار، المحليات الأصايل. أتابع اللي في الصدارة، أتابع من في المقدمة، أتابع من تحت المركز الأول، وتسلب أنظار الجميع على الصدارة. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، إذا مشاهدينا متابعينا الأعزاء لي في صدارة الشوط، الله هنالك من تتواجد وتنطلق على الصدارة على مقدمة هذا الشوط، من تتواجد وتندفع في مقدمة المركز الأول. مشاهدينا الأعزاء هنالك يتواجد يبدو من في الصدارة مسلم بن محمد بن سالم بن قناص العامري، يبدو أن رقمها 10 بالفعل منوى. أو تابع المركز الثاني هذه بن ظبيان يقدمها سيف بن محمد بن حزيم المنصوري. وثالث المراكز الله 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 مسعفة وصلت الآن وانطلقت على ثالث المراكز للسيد محمد بن بخيت بن غنام الحوملي. دور المركز الرابع مهمة هنا تنطلق مشاهدينا الأعزاء، تبحث عن مهمة الشوط الأول، يقدمها لنا سيد هزاع بن عيسى بن مطر الفلاحي. وتابع إشعار بوساري متواجد من الجانب الآخر، يقدم جبارة سيد محمد بن ساري بن بلوش المزروعي. يا سلام، وصلت الظفرة من الجانب الآخر وانطلقت إلى خامس المراكز في هذه اللحظات لسيد خلفان بن بطي بن سالم بن موسى القبيسي مع المتابع محمد بن راشد بن أحمد المنصوري. ينتقل مباشرة إلى الشاهينية وإشعار بن محش الحوملي حاضرا في متابعة تحديات الشوط الأول الرئيسي. عبد الله بن سعيد
بن سالم بن محش الهامي يقدم الشاهينية. هكذا النتيجة للمراكز المتصدرة لهذا المشهد مع أول أشواطنا والستة الكيلومترات في محطتنا السابعة حاضرة مع هذه المنافسة. أعود إلى الصدارة، أعود إلى المقدمة. الله يا منوة هي من تحتل صدارة الشوط وتسيطر على أجواء هذا الموقع الجميل. مسلم بن محمد بن سالم بن قناص العامري لا زال يقتنص المركز الأول، لا زال يقتنص الناموس على البداية. أول المنطلقين، أول الناشرين، أول المتابعين مع المركز الأول، منطلقا بتحديات منوة على الصدارة على المركز الأول. ومسلم بن محمد بن سالم بن قناص العامري على صدارة الشوط، ولكن مسعفة خذت المركز الثاني الآن. إذا مسعفة تنطلق بدورها على ثاني المراكز لمحمد بن بخيت بن غنام الهاملي يدفع بها بثاني المراكز. المركز الثالث جبارة وتبحث عن الصدارة. جبارة تنطلق بدورها على المركز الثاني بشعار محمد بن سالم بن بلوش المزروعي. بالامس مع سن اللقايه قدم حذبه في الشوط الرئيسي وانتزعت المركز الاول بدون منافس. هكذا بحثا مع جبارة ينطلق بوساري على المركز الثاني متأملا بأن يخطف الشوط الأول. وتابع المركز الرابع. هنا مهمة تنطلق في شوط الحمة، في شوط القوة، في شوط المتعة، في شوط الإثارة، في شوط الإيداع. يوم الاستمتاع. هزاع بن عيسى بن مطر الفلاحي يتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس الظفرة على أرضية الظفرة. خلفان بن بطي بن سالم بن موسى القبيسي يتواجد محمد بن راشد بن أحمد المنصوري مقدما للظفرة مع هذا الشعار شعار شواهين. وتابع الشاهينية. هنا تنطلق بشعار عبد الله بن سعيد بن سالم بن محش الهاملي. يا سلام الله يا الشوط ملتهب، الشوط مولع. اسماء عدة ايضا تشارك هناك مشاهدينا متابعينا الاعزاء على سابع وثامن المراكز. سيف بن محمد بن حزيم المنصوري يقدم من ظبيان ويقدم مصيحة. نعود الى الصدارة. الله يا بن قناص متزعم لا زال على صدارة الشوط. الله يا منوة على صدارة المركز الأول. انتشت على الصدارة وانطلقت بأمنيات هذا الشعار، بأمنيات بن قناص على المركز الأول. ومسلم بن محمد بن سالم بن قناص العامري على صدارة الشوط. ولكن مسعفة أبدت بالضغوطات تنطلق على المركز الثاني. محمد بن بخيت بن غنام الهاملي. يا ابو سالم حضور مسعفة في مثل هذا الشوط دائما موقفها في الصدارة وموقفها حساس جدا. تنطلق على ثاني المراكز. المركز الثالث وين جبارة وين محمد بن سالم بن بلوش المزروعي يترقب هذا المشهد. يتابع منوة ويتابع مسعفة على المركز الأول والمركز الثاني. وجبارة تحتل المركز الثالث. ومهمة قادمة مهمة في المركز الرابع. هزاع بن عيسى بن مطر الفلاحي. وبقول الأخير افتتحنا أبوابه ومن صاحب الابطال. ما شاء الله الله يا بن قناص يتلاعب بأعصاب الجميع على الصدارة على المقدمة منطلقا منفردا ماخذ زاوية على المركز الأول. ولكن جبارة وصل بوساري مع المركز الثاني مع جبارة محمد بن سالم بن بلوش. والمركز الثالث غيرت مهمة
قادم هزاع بن عيسى بن مطر الفلاحي. اعود مع 600 متر الاخيره. يا سلام يا سلام، الشوط مولع ما بين منوه وجباره. جباره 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 جباره. الله يا ابو ساري، الله يا ابو ساري. بالفعل بالفعل جباره انطلقت نحو الصداره. قدموا هذبه في الشوط الرئيسي في سن اللقايه، ويقدمون في يوم الابداع في يوم الاستمتاع. يقدمون جباره على المركز الاول في الشوط الرئيسي. الله يا محمد يا بن ساري يا بن بلوشه المزروعي. سلام سلام على هذا التحدي، سلام على هذا الانطلاق، وسلام على جباره وعلى انطلاقتها المثيره في هذا الشوط. انطلقت واملت هذه الطموحات لمحمد بن ساري. اسعد الله صباحك يا ابو ساري، تهانينا من الاعماق على هذا الفوز والانتصار مع جباره من انهت هذا الشوط من صالحها بالفعل مع المركز الاول، وليس غير الاول يا ابو ساري. المركز الثاني هنالك مشاهد الاعزاء من ومسلم بن محمد بن قناص العامري، والثالثه مهمه هزاع بن عيسى بن مطر الفلاحي، والرابعه الظفراء للسيد خلفان بن بطي بن موسى القبيسي، والخامسه مسعفه محمد بن مخيت بن غنام الهامري. التوقيت الزمني في اول اشواط هذا الصباح 9 دقائق و28 4 اجزاء من الثانيه.